انا شخصيا انا مطوشه الفرق بتاعت السودان انا ما بحبهاش. مطوشه بتبقى معقربه، يعني بتبقى قصه صعبه فيها صراحه. يعني الفرق بتاعت السودان بتبقى واخده المطوشه بنديه جامد، وبتبقى الدنيا بتبقى معاهم فاكرين ان القصه هي اخر حاجه في الدنيا، هو ماتش الاهلي او ماتش الزمالك او الكلام ده كله. فالانديه المصريه بتواجه صعوبه بالذات في المطوشه اللي بتبقى في السودان. فطبعا ده كل ده، وطبعا ده هو حقهم مشروع ان هم بس هي اللغط اللي بيبقى حول الماتش هيبقى جمهور. وطبعا كلنا فاكرين طبعا دوري ابطال افريقيا سنه 2019 اللي حصل طبعا في الماتش اللي انتهى 1-1، واللي حصل من الجمهور بتاع السودان. طبعا الكاف اعلن ان الماتش بدون جمهور، اللي فيه صيانه او حاجه زي كده. يعني انا ما عنديش مشكله، مش عنديش معلومه بالظبط هو الكاف رفض ليه بدون جمهور، لكن هو مصلحه صراحه، لان فعلا الجمهور